الزملاء الأعزاء، صباح الخير. في الحقيقة أنا لقيت جاي لي العديد من الرسائل الخاصة بجريمة الرشوة. والرشوة في قانون العقوبات الإماراتي من جرائم المغلظة. بمعنى إيه المغلظة؟ بمعنى إن العقوبات فيها بتصل للأشغال الشاقة المؤقتة والأشغال الشاقة المؤبدة في بعض الأحوال. ومسألة مهمة جدا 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 إن إحنا نطلع على المواد من 275 ل 285 من قانون العقوبات الإماراتي، اللي وضح جريمة الرشوة على سبيل الحصر، واللي وضح العقوبات المرتبطة بها ارتباط وثيق. إحنا بنتكلم النهاردة ليه في موضوع الرشوة تحديدا؟ علشان في بعض المغالطات موجودة في ذهن حتى بعض القانونيين، بان مثلا اذا ارتكبت جريمه الرشوه خارج الدوله من موظف عام، فهنا يبقى فيه للدوله عدم اختصاص المحاكم الدوله في نظرها. هذا الكلام مش صحيح. حتى لو الموظف العام تحصل له على عطيه او ميزه او اي شيء متعلق بمساله خاصه باداء وظيفته، حتى ولو كان هذا خارج الدوله، فمحاكم الدوله مختصه بنظر قضيه الرشوه. دي واحد. اتنين، لا تسقط قضية الرشوة بمضي المدة، ولا تسقط الدعوة المدنية المرتبطة بها بمضي المدة. يعني هل تنطبق عليها قانون الإجراءات الجنائية الخاص بمسألة انقضاء الدعوة الجنائية بمضي المدة؟ لا تنطبق على قضايا الرشوة مطلقا. الجزئية المهمة جدا ان انا عاوز اقول لكم عليها واتكلم عليها، وهي في الحقيقة جاتني منها 3 انواع من القضايا. وهي مسألة لقينا ان الزملاء الموجودين في مكاتب المحاماة بيطلب منهم في اوقات كتيرة قوي بان موكل يقول لهم انا طالع خارج الدولة مسافر، او انا جاي للدولة، فعاوزك تشيك عليا تشوف اذا كان عليا قضايا جزائية ولا لا، ولا اسمي موجود في التعميم ولا اسمي مش موجود، علشان ما يتمش القبض عليا من المطار. وطبعا بحسن نية مطلقة من قبل بعض العاملين في مكاتب المحاماة، يروح ان هو يطلب من احد الاشخاص بان هو يتم التشييك على موكله في مقابل مسائل بسيطة، ممكن تكون 50 درهم 100 درهم، يعني بيعتبرها نوع من الإكرامية والمسائل بهذا القبيل. إياك من هذا التصرف، لأنه بيحطك تحت جناية تسليم رشوة لموظف عام. ولو قبل الموظف العام أيا كان، إذا كان شرطي أو خلافه، هذه العطية بيحط نفسه تحت خطر شديد جدا، وهو تقديمه لمحكمة الجنايات بتهمة رشوة وفقد وظيفته وسداد ضعف ما تم استلامه أو تم تسليمه له. فالمسألة دي أهم من الأهمية بمكان إن إحنا ننتبه ليها، لأن في الحقيقة في الآونة الأخيرة شعرت بأن الموضوع خد أبعاد كبيرة جدا أكبر من حجمه، وبدأت الناس تستهتر بيه. أنت كمندوب في مكتب محاماة أو كعامل في مكتب محاماة، أيا كان وضعك، وطلب منك إنك أنت تعمل بحث حالة جنائية لأي شخص من الموكلين اللي وكلوا مكتبك في هذا الشأن، من حقك بموجب الوكالة اللي عملها ليك الموكل بأنك أنت تتوجه لمركز الشرطة وتشوف موكلك إذا كان في أي قضايا جنائية أو أي بلاغات جنائية عليه من عدمه. مش بس كده، يقدر الموكل نفسه من خلال التطبيق اللي خاص بشرطة دبي ان هو يطلع عما اذا كان هناك اي قضايا مالية عليه ولا مفيش قضايا مالية عليه. طيب هذا من ناحية القضايا المالية. طب من ناحية القضايا الجنائية التانية، يقدر موكله محاميه يقدر يتوجه لأي مركز شرطة ويبحث بموجب التوكيل، يقدم الوكالة اللي خاصة بيه ويقول لهم أنا عاوز أشوف ده موكلي، وهيجي من الخارج أنا عاوز أشوف إذا كانت في قضايا جزائية عليه من عدم. انما انك انت
بشكل بقى، سواء كان بحسن نية أو سواء كان بسوء نية، تقدم لي أي شخص أي مبلغ من المال حتى ولو كان زهيدا جدا في مقابل إن هو يقوم ليك بهذا العمل، أنت بتحط نفسك تحت مطرقة القانون. واحنا مش بنتكلم عن جنحة، احنا بنتكلم على جناية العقوبة فيها بتسري الأشغال الشاقة المؤقتة. حتى ولو توسطت، حتى ولو توسطت في هذه الرشوة، أو حتى لو وعدت بعطية أو بمال أو بأي شيء، سيندرج ذلك تحت قضية الرشوة. فانتبهوا من هذه المسألة، لأن هي مسألة جدا خطيرة، وأغلبية القضايا اللي بتجيلنا في هذا الشأن بتيجي للأسف من بعض الزملاء العاملين في مكاتب المحاماة. ولا تهاون في هذا الموضوع بأي حال من الأحوال، لأنه بالفعل المسألة فيها بتكون يعني مشمولة بأحكام جنائية كبيرة جدا بتصل لأشغال الشقة زي ما احنا قلنا، والإبعاد، وبيفقد مع الشخص كل شيء في سبيل مسألة يعني تقدر إنك أنت تخلصها. والقانون أباح لك بإنك أنت تطلع لموكلك على كافة المسائل اللي هي تخصه. فإذا كان الفعل مباح من الأساس، فلماذا نسلك طريق خطأ يؤدي بنا في النهاية إلى عقوبات إحنا في غنى عنها؟ حبيت بس إن أنا أوضح لكم الجزئية ديت في عجالة، لأن في الحقيقة زادت هذه المسألة وكادت تصل إلى حد الظاهرة في الوقت الأخير. شكرا جزيلا، ويومكم سعيد إن شاء الله.